سماح. هلا انت فين يا سماح؟ ايوه يا صلاح يا حبيبي، انا اهو. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا حبيبتي. هم العيال لسه ما جوش من المدرسه ولا ايه؟ لا والله يا حبيبي، اصل عندهم دروس بعد المدرسه على طول. هيخلصوا دروسهم ويجوا ان شاء الله. ماشي، ربنا معاهم يا رب. بقول لك ايه يا سماح، نعم يا صلاح. خد الفلوس ده يا سماح، شيلهم مع المبلغ اللي احنا شايلينهم على جنب. ايه ده، ما شاء الله يا صلاح. دي فلوس جمعيه كنت عاملها مع واحد صاحبه ولسه قابضها. خديهم وحطهم على المبلغ اللي في الدولاب، كده يبقى معانا 200,000 جنيه. ربنا يوسع عليك يا رب. يا رب يا حبيبتي، المهم تشيليهم ومحدش يجي جنب المبلغ ده خالص. ماشي، حاضر من عينيا الاتنين يا صلاح. وخد الفلوس دي كمان. بتوع ايديل كمان يا صلاح. انت نسيت ولا ايه يا سماح؟ مش مصروف البيت ناقص شويه؟ خد الفلوس دي تحطها على مصروف البيت، عشان ان عوزت حاجه تسحبي منه. اوعي تعوزي فلوس وتسحبي من الفلوس التانية يا سماح. اسحبي فلوس واصرفي من مصروف البيت اللي انا بديهولك. حاضر يا صلاح، خلاص انا فاهمه انت عاوز ايه. انا هشيل الفلوس دي مع التانيين واخلي مصروف البيت لوحده. ايوه، عليك نور. يلا يا ست، عامله لنا اكل ايه بقى النهارده؟ لا، عامله لك اكل النهارده تحفه، هتاكل صبعك وراه. هتاكل الوقت ولا تستنى العالم ما يقوم؟ لا، انا هدخل استراح شويه يا سماح لحد ما العيال ما يجوا من المدرسه، وناكل كلنا مع بعض. ماشي يا صلاح اللي تشوفه، وانا هدخل احط الفلوس دي مكانها عشان ما انساش. يا رب والنبي يا رب ترزقني برزقهم وتوسع عليا يا رب. مصطفى يا ابني، انت هتفضل قاعد كده لحد امتى؟ قوم دور لك على شغل ولا اي حاجه. هعمل ايه بس يا ماما؟ ما انا دورت كتير وما لقيتش. يعني ايه يعني يا مصطفى ما لقيتش؟ لازم تدور تاني وتالت ورابع. انت عارفه يا ماما انا نفسي في ايه؟ نفسي اشتري عربيه، حتى لو بالقسط، واشتغل عليها وابقى حر نفسي. ازاي اللي انت بتقوله ده يا مصطفى؟ وبعدين هتجيب حقها منين؟ وحتى لو بالقسط هتدفع المقدم منين؟ ما هو ده بقى يا ست الكل الموضوع اللي كنت هكلمك فيه. كنت هقول لك كلمي سماح اختي على اي فلوس معاه سلف، اخد الفلوس منها سلف، وباذن الله اول ما اجيب العربيه واشتغل اسدد لها الفلوس على طول. سماح؟ طب سماح هجيب لك منين؟ هو ايه اللي هتجيب لي منين يا ماما؟ ما هتجيب لي من جوزها طبعا. لا يا مصطفى، انا ما اقدرش اقول لسماح على حاجه زي كده. ما تعملش مشاكل يا ابني لاختك. روح دور لك على اي شغلانه، ولما تشتغل يبقى معاك قرش يبقى حط العربيه اللي انت عاوزها. بقولك يا ست الكل مش لاقي شغل، اجيب شغلانه منين بقى؟ هو انا يعني عجباني قعدتي في البيت ولا انت عجباكي قعدتي في البيت؟ لا والله ما انا عاجبني قعدتك في البيت، وبالدليل بقول لك دور لك على شغل. بس انت ما تحطنيش العقده في المنشار وتقول لي عاوز فلوس. يا ماما فهميني، انا كل ما بشتغل مع حد ما بعمرش معاه. نفسي اشتغل في ملكي في مالي. طب ما انت كده لا هتشتغل لا في ملكك ولا في مالك. انت هتبدا حياتك بالسلف. وهو انا يعني هستلف من حد غريب؟ ده اختي. وانت عارف ان اختك ما بتشتغلش وما حلتهاش حاجه. يعني الفلوس اللي معاها تبقى بتاع جوز اختك. بقول لك ايه يا ماما، انا كده كده كنت ناوي اكلم سماح. بقول لك ايه يا مصطفى، تكلمها ما تكلمهاش، خرجنا من الموضوع ده خالص. خلاص ماشي يا ست الكل، انا هروح لها النهارده واتكلم معاها. انت حر وربنا يستر، بس خلي بالك انت كده هتخرب على اختك. وايه يعني ما تسلفني فلوس؟ ما الاخوات بيقفوا جنب بعضهم. وبعدين انا عارف ان جوزها على قلب فلوس قد كده. انا نازل يا سماح الشغل، عاوزه حاجه؟ لا يا حبيبي سلامتك، بس انت ما فطرتش كويس يا صلاح. لا يا سماح، الحمد لله فطرت كويس. ما انت عارفه ان انا ما اقدرش اكل كتير على الصبح كده. طيب يا حبيبي، بالهنا والشفا. لو عوزت اي حاجه ابعتلي رساله او كلميني. حاضر يا حبيبي. يلا مع السلامه يا سماح. الله يسلمك. يلا بقى انا ما ادخل اروق البيت، لان البيت عاوز ترويق جامد قوي. ايه ده، هو نسى حاجه ولا ايه؟ ايوه يا صلاح انا جاي اهو. ايه ده يا مصطفى، اهلا وسهلا، اتفضل، اخبارك ايه؟ ايه يا سماح، انت كنت نايمه ولا ايه؟ لا والله كنت صاحيه، ده حتى صلاح لسه نازل قدامك الوقت اهو، انت ما شفتوش ولا ايه؟ لا ما قابلتوش، انا طلعت على طول. بس ايه المفاجاه الجميله دي؟ ربنا يخليك يا حبيبتي. طب اقعد اقعد، هنحضر فطار ونفطر سوا. بصراحه يا سماح انا جايلك في موضوع مهم وعاوز اخد رايك فيه. اقعد وسيبك من الاكل والفطار والحاجات دي. خير يا رب، انا عارفه موضوعك يا مصطفى. لا بجد اقعد بس واسمعيني. بصراحة يا سماح أمك عمالة تزن عليا وتقول لي انزل اشتغل انزل اشتغل. إن جيت للحق يا مصطفى، هي طبعا عندها حق. أنت ما بقتش صغير، اللي زيك معاهم عيال كمان. طب أعمل إيه يا سماح؟ غصب عني، وأنت أكتر واحدة عارفة الكلام ده. كل ما أروح شغلانة ما بتفقش مع صاحب الشغل، وبنتخانق مع بعض. وأنت عارفة إن أنا ما بحبش حد يتحكم فيا. عارفة يا حبيبي والله كل حاجة، بس أنت برضه لازم يبقى ليك حاجة. ما أنا جاي لك بقى عشان خاطر الحاجة اللي تبقى ليا دي. يعني إيه مش فاهمة يا مصطفى؟ انا فكرت ان انا اشتري عربية واشتغل عليها، حتى لو كانت بالقسط يا سماح. طب حلوة والله، فكرة جميلة. المشكلة بقى ان انا ما معيش مقدم العربية، وانت عارفة يا سماح امنا على قده، هتجيب منين؟ ايوه يا حبيبي ما انا عارفة. وبعدين يا مصطفى انت هتعمل ايه؟
علشان كده انا جاي لك يا سماح. انا يا ريت بايدي حاجه والله كنت اديتها لك على طول. اوعى تتخلى عني يا سماح، انا ماليش غيرك. ما انا قلت لك يا مصطفى لو معايا مش هحوش عنك والله. بس تقدر تجيبهم لي من جوزك صلاح. وانت عايزني اقول لصلاح الفلوس دي؟ اه يا سماح عشان خاطري. وانا هشتغل على العربيه دي احلى شغل ان شاء الله، وهسدد لك المبلغ على طول. اوعى تفتكر ان انا هسيبه كده او هاخده وانصب عليكي مثلا. لا يا حبيبي عارفه، بس انا بصراحه مش عارفه اجيبها له ازاي ولا اقول له ازاي. والله فتحي في الموضوع وشوف الدنيا فيها ايه، وان شاء الله هيرضى. ماشي يا مصطفى انا هقول له، واللي عايزه ربنا هيكون ان شاء الله. والنعمه بالله يا حبيبتي، اقف يا سماح جنبي ما تتخليش عني. انا ماليش غيرك في الدنيا. الله، طب انت قمت ليه رايح فين؟ معلش يا حبيبتي انا جيت عشان حاجه معينه وامشي انا بقى. طب مش هتقعد نفطر سوا يا مصطفى؟ معلش يا حبيبتي انا كده كده هجيلك تاني عشان اشوف رد الموضوع ايه. خلاص ماشي يا حبيبي. يا عيني عليك يا مصطفى، حظك قليل في الدنيا يا حبيبي. يا رب يا رب وسع عليا يا رب، نفسي اشوفه احسن واحد في الدنيا. بس انا مش عارف اجيبها صلاح ازاي. ده صلاح على طول حطه في دماغه. يا رب حنن قلبه عليا يا رب. ايه يا سماح بتعمل ايه؟ ايه ده يا صلاح، خضتني حرام عليك والله، انا ما حسيت بيك خالص. انت جيت امتى؟ انا لسه جاي الوقت يا حبيبتي. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. بصي حضري لي بقى الاكل لان انا ايه واقع من الجوع. حاضر من عينيا الاتنين. اه صحيح نسيت اقول لك، عارف مين زارني النهارده؟ مين؟ خير يا رب، مين اللي زارك؟ اخويا مصطفى. ليه، هو في حاجه ولا ايه؟ لا يا حبيبي ما فيش اي حاجه، ده كان جاي بس يطمن عليا. وكمان كان جاي يقول لي ان هو هيشتري عربيه ويشتغل عليها. عربيه ايه اللي هو عاوز يشتريها؟ اخوك ده فاشل. طب ليه كده بس يا صلاح؟ هو مش فاشل ولا حاجه. لا يا سماح فاشل، وعمره ما سبت في شغلانه واحده. هو انت فاكراني منيش فاهم حاجه ومش عارف شخصيه اخوك دي ايه؟ انت عارفه يا سماح انا ليا اصحاب كتير قوي بيقولوا لي دور لنا على حد يشتغل معانا. عمري ما فكر اتصدر لاخوك ده. ليه كده يا صلاح؟ عشان هو ما بيعمرش في شغلانه وما بيتحملش المسؤوليه خالص. خلاص يا صلاح خلاص، كفايه كلام يوجع. انا مش قصدي اوجعك يا سماح، انا بس عايزك تفوق لنفسك شويه، وهو ما يصعبش عليك ولازم تشد عليه عشان برضه يتحمل المسؤوليه ويعرف ان الدنيا صعبه. خلاص يا صلاح كفايه قوي كده. ما يهمش، انا راح احضر لك الاكل. لا حول ولا قوه الا بالله. هي كلمه الحق بتزعل. ايه ده مصطفى بيتصل بيا. يا حبيبي يا اخويا تلاقيه يزعل دلوقتي قوي. الو ايوه يا مصطفى. ايوه يا سماح يا حبيبتي عامله ايه؟ الحمد لله يا حبيبي. طمنيني وفرحيني يا سماح، نفسي انزل اشتغل. يا حبيبي يا مصطفى طيب تعال خلاص خد الفلوس. ايه ده بجد يا سماح؟ يا رب يخليك لي يا رب. انا ماليش غيرك يا احلى اخت في الدنيا. مسافه الطريق يا حبيبتي وهكون عندك. ايه يعني اما اديله الفلوس اللي جوه؟ اهو يصرف نفسه ويشتري العربيه ويشتغل عليه، وبعدين لما يرجع لي الفلوس ابقى احطها تاني تصلح زي ما كانت. هو هيجرى ايه يعني؟ ده الغرب بيسلفوا بعضهم. تقوم اللي يخوت ما يسلفوش بعضهم. مساء الخير يا ست الكل. اهلا يا صلاح يا حبيبي، خلاص ما بتعديش على امك. امال لو كنت ساكنه بعيد كنت عملت فيا ايه؟ ده احنا في بيت واحد يا صلاح، يعني انا في الشقه اللي تحت وانت فوقيه، يعني المفروض في الطلعه والنازله تخش تشوفني. معلش يا حبيبتي حقك عليا، والله ساعات باجي من الشغل متاخر وما برضاش اصحيك، والوقت عشان جيت من الشغل بدري قلت اما اعدي عليك اقعد معاك شويه. كويس يا حبيبي، انا كنت عاوزاك. خير يا حبيبتي في ايه؟ اختك علا يا صلاح جالها عريس. ايه ده يا ماما بجد؟ ما شاء الله ربنا يتمم لها على خير. اخت علا دي والله نفسي افرح بيها من زمان قوي. يا رب بس يطلع ابن حلال ويستاهلها ويستاهل طيبتها. لا يا صلاح ده واحد كويس قوي معاه في الشغل، طيب وابن حلال. الحمد لله يا ام، ربنا يديكي طولة العمر وتفرحي بيها يا حبيبتي. انت عارف يا صلاح بقى ايه اللي مزعلني؟ ايه يا حبيبتي في ايه اللي مزعلك قليل؟ ان انا ما كنتش بجهز اختك خالص، ما عندهاش اي حاجه يا صلاح. ولا تعتلي هم يا حبيبتي، دي اختي ومسؤوله مني، انا جاهزه احلى جاهز ان شاء الله. انا كمان اتفقت مع واحده جارتنا هخش معاها جمعيه من اول الشهر الجاي، هدفعها لها من المعاش وقالت لي هتديها لي الدور التاني. عايزه باذن الله لما اخد الجمعيه اشتري لها حاجات كتير قوي يا صلاح. خلاص يا حبيبتي شوفي هتشتري ايه وانا باذن الله اكمل عليه. ربنا يخليك لينا يا ابني، ده العشم برضه انت مكان ابوك، ربنا يرزقك ويفتحها عليك ويسترك دنيا واخره يا صلاح زي ما هتستر اختك. ربنا يخليكي يا ام. امال اخويا وسيم فين امال؟ زي ما هو قاعد على القهوه برضه؟ لا يا حبيبي نزل الصبح وقال لي رايح الجامعه، اما شوف هيعمل ايه السنه دي، ربنا يهديه ويصلح له حاله. امين يا رب العالمين. انا هطلع بقى يا ام غير هدومي واتغدى. طيب يا حبيبي روح، ربنا يرزقك يا صلاح يا ابني. الو ايوه يا مصطفى. الو ايوه يا سماح عامله ايه؟ انا الحمد لله يا مصطفى، لحد دلوقتي ما جيتش سددت فلوس من الفلوس ليه؟
يا سماح هو في ايه يا سماح؟ هو ما فيش صبر عندك؟ ده انا يا دوبك شغال يوم ويوم لا، وبسدد القسط بالعافيه. يعني ايه؟ مش ده اللي اتفقنا عليه يا مصطفى؟ يا ست انا عارف، ما تخافيش والله اسدد لك كل حاجه. اصبري بس عليا، القسط عالي قوي يا سماح، وانا مضغوط وربنا اللي يعلم بيه. مضغوط في ايه يا مصطفى؟ انت بتقول شغال يوم ويوم لا. ليه يوم لا؟ ما انت تشتغل 24 ساعه في ال 24 ساعه عشان تسدد الفلوس دي. انت عايز صلاح لما يعرف يطلعني ولا ايه؟ لا لا بعد الشر اوعى تقولي كده. ما تخافيش، انا هطحن نفسي في الشغل واسدد لك الفلوس. يا رب، يا خوفي منك، يا خوفي منك يا مصطفى. ما تخافيش، عيب عليك يا سماح، ده انا اخوك. ابس ايدك يا مصطفى وهتغدر بيا، وتعالى سدد لي اي فلوس عشان احس برضه ان انت نيتك كويسه. حاضر يا سماح، من عينيا الاتنين. مع السلامه بقى انت، عشان فيسبوك ده يركب معايا. مع السلامه. اعمل ايه بس يا ربي؟ انا ايه اللي خلاني اعمل كده بس؟ مالك يا سماح واقفة كده ليه؟ ابدا ابدا يا حبيبي، اصل انا سمعت صوتك جاي قلت اما اجي استقبلك. ماشي يا حبيبتي. ايه هو انت جيت من الشغل بدري يعني؟ ماما اتصلت بيا يا سماح وقالت لي انها قبضت الجمعية من صاحبتها وعايزة فلوس عشان تكمل بقية الحاجة، فانا بصراحة قلت اما اجي اخد الفلوس من الدولاب واديها لها. طيب ماشي يا حبيبي، خش خد اللي انت عاوزه. خلاص، ما خلاص بيتك اتخرب يا سماح. هاي طلعني انا عارفه. يا سماح يا سماح. ايوه حاضر انا جاي اهو صلاح. ايه ده؟ هو انا بسرق وانا في بيتي ولا ايه؟ خير يا صلاح، في ايه؟ باين مش هيبقى خير يا ست سماح، الفلوس اللي انا حاططها في الدولاب مش لاقيها، راحت فين؟ ايه ده يا نهار ابيض؟ ازاي مش موجود؟ ده انا لسه من كام يوم شايفاهم في الدولاب. يعني ايه يا سماح؟ حد دخل البيت سرق الفلوس؟ مش عارفه يا صلاح. هو انت خرجت الايام اللي فاتت يا سماح؟ ايوه يا صلاح طبعا، انا بخرج كل يوم اروح السوق اجيب الطلبات وارجع. خرجت السوق، يبقى هو مفيش غيره. قصدك على مين يا صلاح؟ قصدي على اخويا وسيم طبعا، تلاقيه طلع الشقه من ورايا وخد الفلوس وضيعها على الهيافات اللي هو بيضيعها. نهارك اسود يا وسيم، انا نازل لك الوقت. يا رب يا رب استرها يا رب، اعمل ايه بس؟ وسيم، انت يا وسيم. في إيه يا صلاح يا ابني؟ مالك بتزعق كده وبتندع على اخوك وسيم كده؟ استنى يا امي شويه، انت يا استاذه اللي جوه. نعم يا صلاح، هو في حاجه ولا ايه؟ في حاجه طبعا، في حاجه. بتسرقني، بتسرق اخوك يا وسيم. انا معقول برضه اسرقك يا اخويا؟ اه يا حبيبي، طلعت الشقه من ورايا واخدت الفلوس اللي في الدولاب، الفلوس اللي انا كنت عامل حسابها جاهز بها اختك. ايه اللي انت بتقوله ده يا صلاح؟ استحاله اخوك يعمل كده. بتشك فيها يا صلاح؟ انا عمري ما اعمل كده ابدا. ليه ما تعملش كده ليه؟ ما شاء الله ما بتسيبش فرد، ده انت ما شاء الله كل شويه على قهوه شاكل ومضيع كل فلوسنا على القهاوي. بس مش معنى كده يا اخويا ان انا اسرق ولا مد ايدي، ومنين وعلى اخويا. اقصى عليك يا صلاح، كده برضه تضرب اخوك بالقلم؟ ليه كده يا صلاح تمد ايدك على اخوك وتضربه بالقلم؟ والله العظيم انا ما اقول حاجه غير حسبي الله ونعم الوكيل. ربنا يظلمك يا صلاح زي ما ظلمتني. بلاش يا صلاح اللي انت بتعمله ده، يمكن انت شايلهم في مكان وناسي. انت بتقول ايه انت كمان؟ انت واثقه ان هم كانوا في الدولاب، ما اتنقلوش من الدولاب. طب خلاص خلاص معلش، وهدي نفسك. انا سايب لكم الباب كله وماشي. معلش يا وسيم، معلش يا وسيم، ما تزعلش، اخوك بس متعصب شويه باذن الله يلاقيهم. والله العظيم انا ما اخدت حاجه، قسما بالله ما اخدت حاجه. انا ما بطلعش عندكم الشقه اصلا. حسبي الله ونعم الوكيل. انا ماليش دعوه يا مصطفى، انت تتصرف من تحت تقطيع الارض وتجيب لي الفلوس دلوقتي. اروح اجيب لك يعني منين يا سماح؟ اروح اسرق ولا اسرق؟ ماليش دعوه، بيع العربيه واديني الفلوس. ما ينفعش ابيعها على اقساط. ارجوك يا مصطفى، انا ما عملتش معاك الا كل خير. اديني الفلوس والنبي، انا احط الفلوس في مكان تاني واقول لصلاح ان هو كان ناسي، او اقول له ان انا نقلتهم في مكان تاني وكنت ناسي. حرام عليك حرام عليك يا مصطفى، ده ظالم اخوك. قلت لك ماليش دعوه، ما تكبر دماغك منه. انا ما معيش وهجيب لك منين، والعربيه لو جت ابيعها ما اعرفش ابيعها لان عليها اقساط. حرام عليك يا ابني، بيت اختك هيتخرب. ياه زهقتوني في عيشتي. ياه وانا الاقيها منين ولا منين؟ الله اقول لكم انا سايب لكم البيت وماشي. تعالى هنا، انت سايبني ورايح فين؟ لازم نتصرف ونشوف حل. يبقى شوف حل انت وقولي لي عليه. هعمل ايه يا ماما؟ خلاص صلاح خلاص هيتجنن، عايز يعرف الفلوس راحت فين. ما كنتش عايزك تدي لي فلوس يا سماح، وقلت لك وحذرتك وما سمعتيش كلامي. يا ماما انا عملت معاه الخير وهو قلب الخير بشر كده، ليه معايا؟ مش عارفه والله يا بنتي، ربنا معاكي. بالله عليكم بالله عليكم قولوا لي اعمل ايه ولا اتصرف ازاي؟ ما انا لو رحت قلت لصلاح ان انا اللي اخدت الفلوس واديتها لاخويا هيطلقني ويرميني بره، وولادي هم اللي هيشرروا. انا بجد مش عارفه اتصرف ازاي. انا عارفه ان انا غلطت، بس والله كانت نيتي خير. كان نفسي ان هو يشتغل ويعتمد على نفسه يبقى احسن واحد في الدنيا. بس الظاهر ان صلاح كان عنده حق، ان هو انسان فاشل والواحد ما يقدرش يعتمد عليه في اي حاجه. والمشكله الوقت وقعت على دماغي اني ومش عارفه احلها ازاي. قولوا لي بالله عليكم اعمل ايه؟ مستنيه تعليقاتكم وتقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي.